باش نفهمك خفيف ظريف. هي في المشروع تاع المشروع السكني تاع عدل، عدل راهي مسؤولة على la partie logement عدل والتهيئه الخارجيه، هذو les VRD، voiries et réseaux divers، الطرق والشبكات المختلفه. هذه تقسم على ثلاثة اشطر. كاين ال VRD tertiaire راهي مسؤولة عليها عدل، les parkings وتحت الباطيمه، الحومه الصغيرة هذيك تحت الباطيمه، ال parking. وكاين الثانويه، اشغال ثانوية، وكاين اشغال الاوليه، هذو من صلاحيات تاع مديرية التعمير. وهذا والربط تاع تريسيتي من صلاحية تاع سونلغاز، والربط تاع الغاز من تاع صلاحية سونلغاز كيف كيف. sinon لاملي تاع l'assainissement ولا l'AOP الماء، هادو هما اللي مقسومين على ثلاثة، كل واحد عنده الشطر تاعو يخدمو. l'AADL لازم يوصلها ال tuyau الكبير تاع الماء la cité، شكون اللي توصلوا لها؟ توصلوا لها l'ADUC. donc هما بيناتهم ما كاش تناسق. علاش؟ يركدوا على المشروع. هي l'AADL le fait تبعت الصفقه، تلونسي ال projet، تبوزيسيوني l'entreprise اللي تخدم ال logement، تامورتيسي la pression، الشعب يولي يشوف ال logement راه يمشي، المشروع يمشي. بصح كاين بزاف اشغال لازم تتلونسا au même temps ولا au fur et à mesure، يرقدوا عليهم. علاش؟ parce que ما كاش الحس عليهم. c'est pour ça حنا الهدف الاول من هذه المجموعة نبداو نطالبوا بداية الاشغال الثانوية بالتسليم، والتسليم لازم له الاشغال، اشغال التهيئه. واشغال التهيئه اذا ما كان كيما دوكا حنايا كي بدينا نديرو في الحس، bon ماشي على جالنا، بالك هما حاجة مليحه، بالك حبوا يفيتيو المشكل تاع سيدي سرحان. داير حنا في تاعنا بداو l'aménagement intérieur، هذه اللي نهضروا عليها tertiaire اللي من صلاحية عدل، او بداوها، داروا un sous-traitant يخدم ال VRD، بداو les grands terrassements surtout في les terrains en pente، هذو المناطق الجبليه. اشغال تهيئة واعرة شوية parce que عندك les terrassements بزاف، شغل تحفر بزاف، ça demande des moyens وكاع. donc c'est pour ça لازم هادو شغل هو التهيئه lui-même c'est un projet في les terrains en pente، في les terrains accidentés. donc حنايا الهدف beaucoup plus التسريع من الوتيره والتسليم، تحديد اجل التسليم، والتسليم لازم يديماريو التهيئه. حنا دوكا نزيدو نستناو شوية 7 شهور ولا هي وقتاش تبدا التهيئه؟ normalement une fois يخلص البيطون، يبداو يرفدوا الرافعات هذوك les grues، يبدا ال site يبدا يتليبيرا، تما يقدروا يخدموا à l'aise l'aménagement extérieur. donc حنايا une fois يبدا يخلص البيطون نبداو نديرو la pression باش يبداو اشغال التهيئه، وبارك الله فيكم.